اللي ياكل باكة ما يتحاكى. في سفرتنا للعراق قررنا نجرب الباكة العراقية ونشوف شنو أحلى، باكة البحرين لو باكة العراق. لازم لها إمكاناتها. أبو يعقوب ياكل الأخضر واليابس، بس هني صدمنا. انا ما اكل باكر. أول شي نزلوا حقنا اللبن وكان لذيذ جدا جدا. بعدين وصل سوب الباكة وأنا صراحة ما عجبني، بس الشباب بعضهم عجبهم. بعدها وصلت المقبلات، خدمة المطعم صراحة جدا راقية وممتازة. ومن وصلت صينية الباكة بدأ الضرب بالخمس، وعصرتين ليمون وبالعافية عليك الكولاجين الطبيعي. والحين خل نسأل الشباب عن رأيهم في باكة العراق. الباكر لذيذ بس لا يقارن بباكر البحرين. باكر البحرين ألذ وافضل. لا لذيذه لكن باكر البحرين لا يعلى. احنا متعودين في البحرين على كثرة البهارات في الباكة. تجربتنا كانت في باكة حمدمد، وهسه اخواني العراقيين خبروني وين احلى محل باكة في العراق. بدون زعل، باكتنا احلى لو باكر العراق. حياك. وايد لذيذة. بعد تغطيتنا السابقة للباكة في العراق زرنا اليوم واحد من أفضل مطاعم الباكة في البحرين، حق نعرفكم على مراحل تحضيرها والأسباب اللي تخلي البحرين متميزة في الباكة. مع ملك الباكة علي الحداد من مطعم باكة الستينات. أكيد الباكة لها طعم مختلف، والسر وراء تميزها إنهم يستعملون 18 نوع من البهارات، وتميزوا بباكة الراس والكراعين والرقبة والستيك والتكة البحرينية. وحق الطعم يضرب في المخ لازم تعصر عليها ليمون وتاكلها مع البصل. وخلنا نشوف رأي الشباب في المطعم. وايد لذيذة. انا مو من اكل الباكر بس هذه غير. قطعة الريش العودة وايد عطاء طعم لذيذ. انا عادي مره ثانيه اكل. حميد انت مو ما تاكل باكة؟ احب الفاكهه. ليش؟ كلش طيبه. الباكر مع الليمون خطير. بالباكر شاي مخدر. من بعد تعليقات الشباب ما ادري ايش اقول انا صراحه. التجربه كانت في باكة ومشويات الستينات في منطقه المصلى. اخواننا العراقيين انتو اصل الباكة وزعلكم علينا مو مقبول، بس الاكل اذواق واحنا تعودنا على طريقتنا، وهسه انتو خبروني.